بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده معانا عربية كوبرليه بيجو 207. العربية دي كان فيها مشكلة فتحة سقف، الفتحة ما كانتش شغالة. الحمد لله تم، الحمد لله شغلناها بورشة الحاج محمد نور. شغل يا حاج. اقفل. الحمد لله السقفية دي ما كانتش شغالة خالص. العربية كانت جاية استيراد وما كانتش شغالة خالص. الفتحة دي احنا في فرسكون ان شاء الله. العنوان قدام المستشفى العام عند معرض بحيري ومعرض البطاقة.